تلعب تحدي الكهف؟ يعني بلعب. خليني اجيب رفيق مشان تصير اللعبة احلى. تعال جيجو. جيجو. بلشوا. خيو انا بطلت. خيو انا كمان بطلت. اللعبة بكيفك، بس انك تبطل مو بكيفك. بدي اضربك هالكف وبعده اموت. لك ليه ضربته؟ هذا ما بتحمل. إيه احكي من الاول، إيه احكي.